يخرج السجن في جميع الحالات. الوقفة هذه لمطالبة مجلس النواب والوزارة الأولى وزارة الصحة بسن تشريعات تحمي الطبيب أثناء مزاولة المهنة نتاعو. أما زاد يلزم يفرق ما بين الحادث العرضي وما بين الخطأ الطبي. أما إيقاف طبيب وإخراجه من المستشفى بالطريقة المهينة اللي شافوها بعض الزملاء، فهمني هذا ما يجيش. قانون المسؤولية الطبية توا سنة كاملة واحنا في وزارة الصحة تخدم بطريقة منتظمة، واليوم إن شاء الله باش تكون آخر اجتماع نتاع اللجنة هذه باش تتم فيه مصادقة على القانون هذا، واللي باش يتم تحويله إن شاء الله في غضون الأسبوع هذا إلى رئاسة الحكومة. القانون هذا باش يحمي حقوق المرضى، وبالتالي باش يحمي حقوق الأطباء.